عليكم البنات، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحة؟ كلشي في امان الله. نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ومبروك عليكم هاد الشتيوه، الله يدخل علينا بالنفع يا ربي والرزق والتيسير. اولا كنشكركم بزاف بزاف على التفاعل ديالكم مع الفيديو الاخير ديال الشباكيه، كنشكركم بزاف على التعاليق الزوينة اللي قلتو في حقي، وكنتمنى يا ربي تدومها محبة لله في سبيل الله. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. donc هنا اليوم انا كنوجد واحد الغديوه، وقلت علاش ما نتقاسمهاش معكم كروتين يومي، يعني داكشي ديال اللي كيديروا كاع الامهات في ديورهم. وكنت خديت واحد العطريه من عند ملكه بوبكري، وقلت خاصني نتقاسمها معكم بما انكم كتعجبكم هاد العطريات هادو اللي كنلقاهم انا موجودين عند ملكه بوبكري وعند كاع الناس اللي كيبيعوا هادشي العطريه. ولكن ملكه جابت في الاخير واحد العطريه زوينة بزاف، عاد غادي تشوفوها معايا. donc هنا عندي جنيوحات ديال الدجاج هنا مغسولين، محيده ليهم الجلدة وكل شيء، وغندير لهم واحد la marinade. هي باش تفكرت انني خصني نوريها معكم. donc هنا la marinade انا كنت صابيت درتها، ولكن غنقولها لكم وتقيدوها. donc عندنا عصير ديال الحامض، حامضه في كيلو ديال الجناوح، عصير ديال الحامضه، وعندي شوية ديال الربيع اللي قررتو هكا، تومة بودره من السما، ها هي هذه تومة بودره من السما زوينة بزاف عاد. وعندي العطريه ديال واحد الدجاج، واحد الدجاج كيدار فيه في هاد العطريه هذه، الا دقتوها غادي تعجبكم بزاف. donc انا درت منها معلقه صغيرة ومعلقة صغيرة ديال الثومه بودره. donc انا هنا كتبت عليها la marinade غير باش نبقى عاقلة عليها، اما هي غديريها في les volailles كاملين، يعني في la dinde، في الدجاج، في كاع هاد الجنيوحات، كاع داكشي. تسرحوا غير ستيكات ديال la dinde وترشوهم بشوية د la moutarde وتديروا عليهم هاد la marinade هادو، كتجي خطيرة زوينة بزاف. donc هنا كما قلت لكم عندي عصير ديال الحامضه، معلقه ديال الثومه بودره، ومعلقة ديال هاد العطريه هادي ديال la marinade ديال الدجاج، معلقه ديال la moutarde كبيرة، معلقه ديال صلصه الصوجه، واحد شوية ديال الهريسه هادي، وعندي معلقه ديال سكينجبير طري، معلقه ديال شوية ديال الابزار، وواحد المعلقة كبيرة ديال ياغورت طبيعي، شوية د الملحة déjà لان هاد العطريه هادي déjà مالحة، donc ما تكثروش الملحة باش تجيكم هاد la marinade زوينة. ومعلقة كما قلنا ديال صلصه الصوجه، وغادي نرقد فيه. خلطت هادشي كامل وغادي نرقد فيه هاد الجنيوحات هادو. بحال هكا صافي. هنا رقدت هاد الجنيوحات ديالي وماغينيتهم مزيان، غادي ندخلهم الثلاجة على الاقل واحد السويعه د المكانة باش نوجد الصلصه اللي غادي نوريكم. حتى هي واحد الصلصه زوينة بزاف عاد ديال les champignons، وواحد الصلصه اخرى ديال البيشاميل اللي منسمه بالكوزه. ها هي انا خديت هكا dégustation قليله باش نجرب ونوريكم هذا، يعني بحالي بحالكم انا اول مرة غادي نجربهم. هذه صلصه البيشاميل منسمه بالكوزه، الريحة ديالها كتحمق. وهذه صلصه ديال les champignons، اللي ديك la sauce champignons اللي كدار فوق le rôti، فوق اللحم، فوق كترافق بها الصلصات، يعني زوينة. وفيها طريفات ديال les champignons كما كتشوفوا، فيها طريفات ديال les champignons، في يعني ريحتها زوينة زوينة. و les champignons c'est des champignons frais séchés، ماشي نقولوا شي حاجة اخرى، mais des champignons اللي هما frais. انا دقتها وعجبتني المذاق وقلت غادي نشاركها معكم. donc دابا نخلي هادو يترقدوا وندوزو لحاجة اخرى. entre-temps صوبت طويجين ديال الخضار بدون لحم بدون والو، غير خضيره فيها القوق، فيها البطيطه، فيها القرعة، فيها الجلبانه، واحد المزيود والعطريه، داكشي اللي مولفين كديروا في الطاجين. ديروا شوية د الملحة، شوية السكينجبير، الخرقوم، الابزار، وشوية الزيت العود، وطريفات ديال الثومه هكا كلحتهم، وطريف ديال المزيود. خلطت هاد la sauce هادي ودرتها من الفوق، وهذا هو الطويجين ديالي اللي غادي يطيب يعني بالخضار بوحدو، يعني بدون لحوم. هذا هو اللي كنقولوا ليه طويجين ديال الدواز مع هاد البرد هذا، يجي يا سلام يا سلام كمرافق لهاد الجنيوحات هادو. نرجعوا للجنيوحات ديالنا. الطويجين ديالي كيطيب. جنيوحات هما ترقدوا، غادي نديرهم في la chapelure نيشان، ما غندير لا طحين لا بيض لا والو، غنديرهم نيشان في هاد la chapelure هادي. كنصوبها انا بوحدي في الدار. كتاخذوا غير ال parisienne كتخليوه هكا كينشف، اولا فين ما يكون عندكم الفران هكا شاعل كتدخلوا داك الخبز ديالكم للفران وخليوه حتى كيقصح، وكديروه في الروبو ديالكم كطحنوه، وكتزيدوا عليه الاعشاب، شوية ازير، الزعتر، مليحة، شوية د الابزار، تومة بودره، اي حاجة منسمات عندكم، كيجي فيها زوين، شوية الزنجلان كحال، شوية الزنجلان بيض، يعني ديروا نتوما شكلوا la chapelure ديالكم كيف ما بغيتو، منسمه كيف ما بغيتو. donc ناخذ انا هاد الجنيوحات هادو وغادي ندوزهم هكا. الفران ديالي شعلته كيسخن، هادو ما غاديش نقليهم، اللي بغات تقليهم تقليهم، انا ممنوع عليا القليان، donc غادي نديرهم غير في الفران. ونحط هنايا ندوزهم هكا كلهم في هاد la chapelure هادي، كيجيونا هكا crunchy زوينين منسمين بالعطريه في كل شيء ديالهم، محيد ليهم الشحمه ديالهم، يعني باش تنقصوا شوية من الليدام، يعني اللي ما عنده والو بصحته ورحته ياكلهم بالصحة والراحة ويديرهم يقليهم، حتى هما كيجيو غزالين ومقرمشين بالنسبة للوليدات اللي كيبغيو هاد الانواع هادو من المأكولات. صافي غادي نكملهم كاملين. هكا شوفوا كيفاش كيجيونا زوينين. صافي كملت الكمية كلها اللي عندي، غادي ندخلهم للفران يتقرملوا ويطيبوا مزيان. اللي بغات ترش عليهم واحد شوية ديال الزيت، زيت بلديه، انا ما حيت عندي غير خصني الحق في معلقه ديال الزيت، ما خصنيش ناكلها بزاف، donc ترش عليها شوية الزيت البلدية وتدخلها الفران حتى كيتقرملوا. وغادي نقدموهم مع الصلصه اللي غادي نوجد معكم. ندوزو للصلصه. عندي هنايا واحد échalote صغيرة اولا بصيله صغيرة بحال هكا، درتها واحد الكاسرونه اولا مقيله اللي عندكم، وغادي ندير معلقه صغيرة ديال الزيت بلديه بحال هكا شوية، صافي اللي نقدر نشحر فيه هاد البصله هادي. خصها تكون مقطعه رقيقه بزاف باش هكا ما تاخذ لكمش الطياب بزاف، وخصها ضروري انها تتحمر، يعني تحمر عاد غادي نكمل ليها الباقي ديالها. donc نحمروا هاد البصيله هادي ونرجع معكم. رجعت معكم باش تشوفوا البصيله كيفاش كتولي هكا محمرة وكتطلق داك les sucs ديالها كاملين داك الاناء. غادي دابا نرجع باش غادي نضيف معلقه كبيرة من ديك البودره ديال les champignons بحال هكا، وغادي نضيف واحد المعلقة ديال البيشاميل بودره حتى هي منسمه بالنسمه ديال الكوزه، كتعطينا طيبة زوينة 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 بزاف بحال هكا. بركة انا ما محتاجاش la sauce بزاف، محتاجه غير شوية. وغادي نضيف شوية د الملحة غير شوية لان هاد العطريات هادو كيكونوا مالحين. وغادي نبدا نضيف كاس ديال الحليب اللي غادي يجمع ليا هاد الخليط هذا. donc انا هنا مستعملة حليب demi-écrémé، نتوما استعملوا حليب يكون كامل الدسم. انا غير باش ندوقها ونشوف العطريه كي دايرة، وغادي نخلطوها حتى غادي نتحصلوا على صلصه ديال البيشاميل اولا la sauce blanche اللي كتجي مع les rôtis. هنا غادي نضيف شوية ديال الثومه بودره من السما، واحد نص معلقه صغيرة، وواحد شوية من ديك العطريه اللي درنا في الجنيوحات باش نديروا ال rappel بانها راها ديال ال volaille ماشي ديال اللحم، ونبقاو نفس المذاقات. صافي بغيتو تزيدوا شي حاجة اخرى ضيفوها حتى غادي تعقد عندي. وغنضيف لها واحد المعلقة ديال الياغورت طبيعي اولا fromage blanc اللي تزيد تعطيها النكهة. اللي عندها la crème cheese ديروها، اللي عندها فيلادلفيا، اللي عندها غير كيري جبلي، قطع ديال المربعات ديال المربعات اولا مثلثات ديال الفرماج. وها هي la sauce ديالنا كتكون واجدة. donc انا هنا غادي نضيف ليها ديك المعلقة ديال fromage blanc. انا هنا استعملت غير perlé داك الخضر، معلقه. معلقه واحدة صافي، ما محتاجاش بزاف، وهي غتكون كمرافق لهاد. هانتوما شوفوا معايا القطع ديال les champignons اللي كيكونوا فيهم. donc البنات ما تردوش، اللي بغات هاد الصلصه هادي كتباع عبارة عن بودره، ما عليكم الا تهبطوا عند ملكه بوبكري، راها في القصريه ديال الجميعه اللي حدا مالي الورقة اللي كيديروا الورقة لداخل. جابت عطريه غزاله كتحمق كتحمق، انا جربتهم دابا قدامكم كاملين. donc هذه هي الصلصه ديالنا، غنضيف لها واحد شوية د الحليب باش ما تبقاش عاقده بزاف، وتجينا هذا الصلصه زوينة. صافي، وها الصلصه ديالنا واجدة. هذه هي اللي كيديروا بزاف ديال الناس les traiteurs اللي كيديروا في داك les rôtis اللي كيكون داك اللحم هكا، داك ال rôti فوق من هذا. donc الا كانت ديال الحوت راه غادي ترافقوها بالشامبينيون و ب les crevettes، وعندها عطريه ديال les crevettes وديال الكالامار ديال هذا، زوينين تيحمقوا بزاف. صافي غنطفي عليها ونرافقوا بها ان شاء الله، نقدموها مع التقديم النهائي ديال هذا الجنيوحات الدجاج. شوفوا معايا الطويجين ها هو دا كيتكتك، كيطيبوا داك الخضر على خاطرها. هذا طويجين ديال جوج الناس لا غير. تهلاو ليا في راسكم حيت ما كاينش اللي غيديرها في بلاصتكم. هذه مقولة شهيرة كتقولها الاخت لبنى، الله يرحم الوليد ديالها مسكين. donc تهلاو في راسكم، تهلاو في صحتكم. هذا ما نقول لكم، تلاقاو في الاشكال النهائية ان شاء الله. البنات ها هي دي غديوتي وجدات الحمد لله. شوفوا la sauce كيفاش دايرة، اللي كنقول لكم كتجي مرافقة لكاع الاطباق ديال اللحوم اولا ديال الدواجن اولا اي صلصه بغيتو ترافقوا بها. شوفوا كتجي زوينة، صدقوني راها فنه فنه فنه، لا المذاق ولا الشكل ديالها. شوفوا كيفاش كتجي. وانتم شفتوا درت شوية ديال المادة الدسمة، لان معلقه ديال الزيت هي اللي خدمت بها، يعني ما درت لا زبدة لا والو. وها هي كيفاش كتجي، كتجينا زوينة بحال هكايا. عندي هنا الجنيوحات ديال الدجاج كما كتشوفوا، انا نحل لكم واحد باش تعرفوا. شوفوا كيجي فتي بزاف بزاف بزاف، وعاد يعني راه ما خليتوش باتت فيه ديك la sauce، يعني كون خليتها باتت فيه ديك la sauce غادي يجينا رائع بزاف. عاد هانتوما كنقدموه بحال هكايا مع مرافقات. هنا دايرة انا زعلوك بدون حتى هو بدون زيوت، يعني كلها وجبة صحية. هنا عندنا الدنجال مشوي في الفران، فلفله مشوية في الفران، صافي حتى الاخر. وكنضيف معلقه ديال الزيت البلدية. هنا عندي شليضه الخس ومطيشه، والطويجين ديالنا كما كتشوفوا هو دا الطويجين ديالنا كيجينا بحال هكايا، فيه خضيره، هادشي اللي كاين، ما فيه حتى شي، ما فيه يعني لا لحوم لا والو. هذا دواز طويجين بالخضر كيجينا صحي وزوين. وهذه هي غديوتنا ديال اليوم كما تتشوفوا، كلها مرافقة la sauce ديالنا كما وريتكم، كتجينا مرافقة لهاد الطبق ديال الجنيوحات و le fameux زعلوك. ان شاء الله دابا نديرو معكم الا كنتو intéressés. هنا وجبات كلها صحية، ما فيهاش مواد دسمة كثير، معلقه ديال الزيت العود باش كنخدم كلشي بدون قلب بدون والو. وهذا الشيء اللي كاين، كنتمنى انه يعجبكم. هادو هما روتيني ديال اليوم، ما خدمتش معكم بحال اللي مولفه كنخدم معكم الروتين ديال الطلبيات، خدمت معكم يعني داكشي simple وعادي ديال اي واحد جالس دارو كيتغدى. شكرا لكم وتهلاو ليا في راسكم، لان ما كاينش اللي غيديرها في بلاصتكم.